هي الشام يا حبايب، الله يحمينا هالبلاد هي كلياتها. والله حدا عنده هيك بلد بيفرط فيها ما بيخاف عليها. الله لا يوفقك يا بشار، الله لا يوفقك يا اسماء، لك الله لا يوفقك يا ماهر، يا صاحب الفرقة الرابعة اللي دمرت هالبلد هي. لك هي بلد تنعشق تنحب، مو بتتدمر. احنا خلينا نبلش نحكي هيك شغله عفوية بكل صراحة. انا كثير مستاء من الناس اللي عم تنشر شغلات بشعة على الفيس. خلي اسرارنا ضمن بيوتنا. هلا انت بحياة الله لكل واحد عم بيحكي يشوف الفيديو، انت وقت اسرار بيتك، هذا اسرار بيتك تطلع لبرا ما بتنزعج؟ طب انت كيف اسرار البلد عم تبوح فيها لبرا ومتسايي من الحبة قبه وتبشعها؟ لك خليك بحياة الله بلاها الشغلات هي. انت حاول تشتغل للبلد، مو تروح تسلط الضوء على شغله وتكبرها وتبحبحها وخلي الناس كلياتها تشوف الشغلات البشعة. عمل لك انت على مستوى بيتك، بيهون عليك، ما رح تقبل بهالشغلات هي كلياتها. شوف لك، شوف البلد ما احلاها، لك دخيل الله. قلت لك تنعشق، لك هي سوريا، هي الشام، لك هي النبي عليه الصلاة والسلام حدث فيها، لك كل الناس بتحبها للشام. ليك بس لكم هيك شغله بسيطة، انت وقت تشوف شغله ما بتعجبك، هلا النملة سبحان الله، حط ايدك هيك بوش منها بتلاقي حايدتك وبعدت مع جنب، رد حطها مرة ثانية كمان بتبلش تلاقي منفذ. وانت هيك شغله ما بتعجبك، لاقي كمان طريق ثاني، مو تروح تنشر وسيخنا، عفوا غسيلنا الوسخ تنشره برا قدام الجيران كلياته، مو قدام الجيران، يا ريت قدام الجيران، قدام الدول كلياتها. شوفوا شغلاتنا اللي ما منيحة. لا انا ما بقبل، ولا واحد سوري بيقبل بهالشيء هذا. انا كنصيحه من اخ بس رح لكم هيك، ذكرتني هيك بقصة حلوة حابب احكي لكم اياها. هيك انا بالشام اجى واحد بزمانه ملك من الملوك بده يورجيه للوزير تبعه مين الفهمان بالبلد ومين بعيد عنكم يعني الغبي. جاب صخرة هيك كبيرة وحطها بوش بوابه البلد، وتحط الصخرة هي الناس بعيد عنكم الاغبياء تجي طلع هيك على الصخرة بده يفوتوا على البلد، اخ وام واب واك مين حط الصخرة هي، ويمشوا يحايدوا هيك يبعدوا عنا ويمشوا. رد يجي الثاني نفس الشيء كمان، يسب وما يخلي كلمة من فوق لتحت، مو عاجبه. لك وبالفعل نحن في عنا 1000 صخرة وصخره بهالبلد، يبعد هيك ويمشي. بس الناس الفهمانه امثال منكم والنعم منكم، اجوا كمان كم واحد هيك فهمانين 4، شافوا الصخرة هيك، قال من كل من تم ساكت بدون ما حدا يشعر، حملوا الصخرة هي وبعدوها مشان الناس تمر بسلام. ونحن بهالبلد هاد والله في عنا 1000 صخرة وصخرة، وانتم بتعرفوا الفساد اللي كان مستشري للنظام البائد. خلينا نبعد الصخرة ونحب بعض ونخلي كلامنا كلياته ثقة ومحبة. لك نعشق هالبلد هي، لك دخيلك يا الله، لك دقيقة دقيقة لحط لكم هيك هيك، لك هاد هاد، لك هاد هذا الشام، لخلونا هيك هيك نحن الكل، انتم اخواتي، تحية لاخواتي جميعا.